قصة حب إلى طريق المعشوقات ذاهبات، وللمحبوب شوق، قصة حب بين طرفين لا يقتلها التاريخ ولا البرد ولا الغضب في الساحات. تحبها جدا وجدا وجدا، لا تعتذر من الشاعر على ما حرفت، هو عيدك اليومي إلى الأبد. لا محبوب غير العراق ولا أي أحد. وكلما جاء العيد تزوجت بلادك للمرة 50 أو أكثر. في عيد الحب تجتمع المتناقضات، فما بين حب وحب يأتي العراق. هنا أيضا تذرف دموع المشتاق للحبيب. يعني ذول اللي ماتوا خطيتهم برقبة كل إنسان كان إلي سبب بموتهم. أما اللون الأحمر الممزوج برسم الجمال العراقي على الوجوه يزهر في كل ربيع، وربيع العراقيين لا ينضب. قل شعرا هو أو قل نهجا إذن، ويحدث في الحب أن ينزف الشهيد لون الشوق للوطن. في العيد إذن يريدون المحبوب، يريدون الوطن، يريدون العراق. هذا ليس ما كتبه الصحفي أو الإعلامي، هذا قولهم، فاستمعوا.